يلا نصور نجهز. يلا شكرا يا استاذ، يلا نجهز. انت ما بتتكلمش معايا اي حد بيتكلم عربي. انا مش فاهمك يا حبيبي. هتقعد تتكلم ساعتين انا مش فاهمك. مش هيفهم حاجه اهو. قول لي ايه؟ بيقول لك انت في البليله. في البليله يا عم بناقص يا عم. يا عم بناقص. اوكي مستر جاكوزي، ثانك يو. ايه يا فوف الاشكال اللي انت جايبها ديت؟ هو جاي يقل مننا؟ ايه يا محمود؟ ايه الفشل اللي حصل ده؟ ايه الفشل ده يا محمود؟ تقول عليه فشل؟ ضيعنا اليوم. طبعا ضيعنا اليوم. اعمل ايه؟ لا لا لا، ممثل فاشل، ما كنتش عارف انك كده خالص. ايه ده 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 تعمل فيا كده؟ ازاي يعني؟ محمود ما ينفعش محمود ايه ده؟ ازاي؟ محمود طب استنى بس نتكلم. ما ينفعش نتكلم بس عشان خاطري. عيب انت راجل محترم. ما ينفعش. عيب. معلش فاشل ايه واللي تاني بقى؟ انا جاي نتهزق. لا محمود استنى عشان خلاص والنبي بالله عليك قسما بالله لو رجعت هضربه والله العظيم هضربه. خلاص انا مش هخليه يخش. هتضرب مين؟ مش هخليه يخش لك. يعني ايه فاشل يا فوفا؟ معلش انا اسف. مين هو اللي تضربه؟ يعني ايه فاشل يعني؟ وانت جايبانا حضرتك عشان تهزقينا؟ تعالى يعني ايه فاشل؟ بس انا بس عايز يعني ايه فاشل؟ تعالى معلش.